السلام عليكم. واحد الاخ تيقول: واش عادي ان الزوجة تغادر فراشها وتنام وحدها ولا تعطي للزوج حقه؟ غنجاوبك اخي، بما انه حتى انا كنت كندير هذا الغلط، باغا نجاوبك بصراحة الى ان هذا الغلط هذا مع الاسف كيوقعوا فيه بزاف ديال الاخوات وما كيعرفوش السلبيات ديالو. ولكن غنقولك بعدا السبب. المراة ملي كتنفر من الزوج اكيد كيكون واحد الاهمال اللي عاطفي. حنا العيالات تقدر المراة تصبر على اي حاجة الا الاهمال العاطفي وقلة الاهتمام من راجلها، او الا كان شي كلام جارح او لا شي فعل جارح. الراجل كيعبر على الحب ديالو للزوجة ديالو، وتيعبر حتى على الصلح ديالو بالمعاشره الزوجية للزوجة، ولكن الزوجة كترفض هاد التعامل. المهم انا اللي غنحاول ما امكن نقول لك هي normalement طبيعي ماشي عادي، ولكن بما ان في الزواج كما كنذكرها لكم يوميا ان في الزواج كاين موده، ورحمني نرحمك وحنا ليا نحن ليك وحسب ليا نحسبك والتمس ليا الاعذار. هنا غنقول لك لخلق المودة وجمع الشمل، حاول ما امكن تلتمس العذر لك الزوجة ديالك وسير وطبطب عليها وعرف شنو السبب اللي خلاها تنفر منك وحن عليها. اكيد ان المراة عاطفية وكلمه واحدة تغير كاع نشره الحياة.